النهارده ان شاء الله هنبدا مع بعض تحدي ممتاز جدا لمده 3 شهور، هنعالج فيه ارتفاع السكر التراكمي لمرضى السكر، للناس اللي مش قادره تسيطر عليه، والناس اللي التراكمي بتاعهم بيوصل ل 10 و11 و12 واكتر من كده. وان شاء الله هنحاول مع بعض نخليه ينزل لمستوياته الطبيعيه، وهنعرف مع بعض ايه هي المستويات الطبيعيه اللي عايزين نوصل لها. فالمطلوب من حضراتكم من خلال التحدي ده اننا نلتزم بكل كلمه هقولها، وهساعدكم بنفسي لاني هتابع معاكم اول باول من خلال صفحه الفيسبوك، واللي بيتفرج علينا من على اليوتيوب هسيب لكم رابط الصفحه من تحت. وبالمناسبه مصطلح السكر التراكمي في الدم بيتسمى باسماء تانية في بعض الدول العربيه، زي خزان السكر في الدم او مخزون السكر في الدم، فكل المصطلحات دي واحده مفيش اي فرق ما بينهم. طيب التحدي ده هينفع لمين؟ هينفع للناس اللي بتعاني من مقاومه الانسولين ومرض السكر النوع الثاني، والناس اللي لسه مصابه بمرض السكر حديثا، والناس اللي بيعانوا من ارتفاع السكر التراكمي وعايزين يوصلوا لمرحله الشفاء ان شاء الله. طيب بناء على تحليل السكر التراكمي اللي حضرتك بتعمله بتطلع 3 نتائج. لو كنت انت انسان طبيعي هتلاقي النتيجه 5.7 او اقل، ولو النتيجه طلعت من 5.7 ل 6.4، فحضرتك كده في مرحله ما قبل السكر، والمرحله دي علاجها بيكون سهل لو التزمنا بالتعليمات، وممكن ترجع لانسان طبيعي عادي جدا. اما لو النتيجه طلعت 6.5 فما فوق، فحضرتك كده مصاب بمرض السكر، وكل ما الرقم ده بيعلى ده بيدل على انك كنت انسان مهمل في علاجك، او مش بتاخد العلاج، او مش مظبط اكلك، او لو انت مكتشف السكر جديد والتراكمي عندك مرتفع، فحضرتك كده في مرحله خطر، فاحذر لان مضاعفات مرض السكر مش سهله وخطيره جدا. في البدايه لازم تكون عارف انك كمريض سكر لازم السكر التراكمي في الدم ما يزيدش عن 7%، ولو اقل من 7% فده ممتاز جدا. طيب ليه بنقول اقل من 7%؟ ده عشان تحمي نفسك من مضاعفات مرض السكر الخطيره، زي مثلا التهاب الاعصاب، وانك يحصل لك تنميل او وغز او خضران في القدمين او الايدين، وكمان تحمي نفسك من مشاكل القلب ومشاكل العيون واعتلال الكلى. طيب قبل ما نبدا العلاج لازم نكون عارفين ان الشفاء نسبي، يعني ممكن واحد يوصل لمرحله الشفاء التامه بعد اول 3 شهور، وممكن واحد تاني من حضراتكم يبدا يتاقلم لحد ما يوصل واحده واحده لمرحله الشفاء التامه من مرض السكر، والشفاء طبعا بامر الله. طيب اول خطوه معانا في العلاج هي منظم السكر اللي تقريبا كلكم بتاخدوه، اللي هو الميتفورمين او الاسم التجاري ليه جلوكوفاج او سيدوفاج. وعشان ما حدش يفهم غلط، احنا هنلتزم بالادويه اللي الدكتور كاتبها ليك مع الحاجات التانية اللي هنقولها والنظام اللي هنمشي عليه. تاني خطوة معانا في التحدي هو النظام الغذائي اللي هنمشي عليه. نظامنا الغذائي احنا عايزين نغير نظام الحياة عموما، مش نظام الاكل بس، ولو انت مكمل معايا الحلقة والتحدي هتفهم انا قصدي ايه بالظبط. طيب في نظامنا الغذائي هيكون معانا 3 حاجات، حاجات مسموحة وحاجات ممنوعة اول شهر في بداية التحدي، وحاجات ممنوعة نهائيا ولازم توقفها. نبدأ بالممنوع، هنقسمها لجزئين زي ما اتفقنا، حاجات ممنوعة اول شهر وحاجات ممنوعة نهائيا. اول حاجة هو السكر، سواء سكر ابيض او بني، وبالنسبة لبدائل السكر زي مثلا سكر ستيفيا فهي هتكون ممنوعة اول شهر في التحدي، ولكن الناس اللي عندهم التراكمي اعلى من 9 و10 وهكذا هنوقف السكر وبدايله. تاني حاجة دقيق القمح والخبز، وفي بعض الدكاترة هتقول لك خد نص رغيف او ربع رغيف، لا احنا الخبز معانا ممنوع اول 3 شهور بكل اشكاله، والمعجنات ممنوعة، والمكرونة، والفواكه كلها ممنوعة في اول شهر بس، ما عدا 4 فواكه هقول لك عليها في قائمة المسموح لما نجيلها. واللي مش عارف ايه هي الفواكه المسموحة لمرضى السكر، فانا كنت عملت حلقة كاملة عن الفواكه دي هسيبها لكم من تحت. واللبن سواء كان كامل الدسم او خالي الدسم، وزيت الذرة والبطاطس ممنوعة، والشوفان ممنوع معانا اول شهر. طيب نيجي لقائمة المسموح، معانا الخضروات بجميع اشكالها وانواعها، والبيض واللحوم، والفواكه ال4 اللي قلت لكم مسموحة من اول التحدي هي الافوكادو والتفاح الاخضر والفراولة والتوت. وحاول وانت بتاكل فاكهة عموما انها تكون طازة، دي اول حاجة، وتكون ناشفة شوية مش طرية. وكمان معانا البصل والثوم مهمين جدا، والكبدة بكميات معتدلة، والاسماك الدهنية مهمة جدا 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 عشان بتحتوي على الاوميجا 3 اللي مهم جدا لمرضى السكر، والاسماك دي زي السلمون والماكريل والتونة. وكمان معانا المكسرات عشان برضو بتحتوي على الاوميجا 3 المهم جدا زي ما قلنا. ومعانا منتجات الالبان
زي الجبنة والزبادي، وخاصة الزبادي اليوناني. ولكن زي ما قلنا ان الألبان ممنوعة، لكن منتجات الألبان معانا. والبهارات بكل أشكالها مسموحة معانا، بس أرجوك ركز على 5 بهارات عشان دول هيساعدونا في تحدي الشفاء التام إن شاء الله. البهارات دي هي الكركم والقرفة، دول أهم حاجتين تركز عليهم في فترة التحدي، والكزبرة والكمون والجنزبيل. والبهارات دي هتساعدنا جدا في التحدي بتاعنا، وهتصلح الخلايا اللي بايظة عندك، وتقلل من مستويات السكر في الدم. واخر حاجة معانا في نقطة المسموح هو خل التفاح، وانا قصدت اسيبه للاخر لان مهم جدا في مرحلة الشفاء. هنجيب معلقة صغيرة على لتر مية دافية ونقلبهم كويس جدا ونشرب منه طول اليوم. وخل التفاح من افضل المشروبات اللي هتساعدك على الشفاء من مقاومة الانسولين والسكر النوع الثاني. طيب تالت خطوة معانا في العلاج هي الرياضة، 5 ايام في الاسبوع. هيجي حد يقول لي هو كل دكتور يطلع يقول لي رياضة رياضة، اشمعنى يعني بتقولوا ان الرياضة مهمة؟ هقول لك ببساطة عشان تفهم. الرياضة عموما وخاصة رياضة المقاومة ورفع الاثقال في البيت والمشي السريع او الجري وهرولة مهمة جدا. وده عشان انت عند حضرتك خلايا مستقبلات الانسولين ضعيفة ومش قادرة تستقبل السكر. فاحنا لما نلعب رياضة وخاصة رياضة المقاومة ورفع الاثقال البسيطة في البيت هتساعد حضرتك انك تبني خلايا جديدة في جسمك. وبناء خلايا جديدة معناها بناء خلايا جديدة تستقبل الانسولين في جسمك، وبالتالي الانسولين اللي بيطلع ايا كانت كفاءته هيقدر يدخل السكر داخل الخلايا الجديدة اللي انت بنيتها. فلما حضرتك تلعب رياضة وتقوي جسمك وتزود وتقوي العضلات بتاعتك، ده هيساعدك في الشفاء من السكر، وده اللي احنا عايزينه ان شاء الله. طيب رابع خطوة في التحدي بتاعنا هي تنظيم وقت الاكل بتاعك، وده هنقسمه ل5 نقط. اول نقطة هي مهمة جدا، انك تصوم من الساعة 10 بالليل لحد 10 الصبح، وده احد اشكال الصيام المتقطع. وهناكل وجبتين بس في اليوم، وجبة الفطار مثلا الساعة 10 الصبح والعشاء الساعة 10 بالليل. تاني نقطة هي ان مفيش سناكس بين الوجبتين على الاقل اول شهر، ولو خلاص جعان ممكن تاكل مكسرات اللي احنا قلنا عليها مسموحة وهتحسسك بالشبع. تالت نقطة هي ان الفواكه المسموحة ما ناكلهمش في الفطار، ولكن ناكلهم في وجبة العشاء بالليل، ويتاكلوا يا اما قبل الوجبة يا اما بعد الوجبة، ما تاكلهمش مع الاكل. ورابع نقطة زي ما قلنا خلي التفاح معانا معلقة صغيرة على لتر مية دافية ونشربه طول اليوم. ورابع نقطة هي المشروبات المسموحة معانا بين الوجبات، والمسموحة كمان خلال فترة الصيام المتقطع. طبعا الحاجات دي اللي انا مختارها لك هي اللي هتساعدك على الشفاء من السكر. انا ممكن اقول لك حاجات تانية لكن دي هي المهمة. المهم المشروبات اللي معانا هي المية بكميات كبيرة، والقرفة والشاي الاخضر والنعناع واليانسون والجنزبيل وشاي البابونج. وطبعا مش محتاج افكركم ان هنشربها من غير سكر خالص، وزي ما قلنا بدائل السكر ممنوعة في اول شهر في العلاج. طيب 5 نقطة في العلاج وهي الفيتامينات. في 5 فيتامينات مهمين جدا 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 لكل مريض سكر، والمريض اللي بيعاني من مقاومة الانسولين ومرض السكر النوع الثاني هو اكتر واحد عرضة لنقص الفيتامينات دي، اللي هي فيتامين ب 12 وفيتامين A وسي ودي وإي. والفيتامينات دي لو ظبطت مستواها في جسمك هيساعدك ان مستوى السكر يتظبط وكمان التراكمي ينزل، وده اللي احنا عايزينه في التحدي ده. والفكرة لو اتكلمت عن الفيتامينات دي دلوقتي الحلقة هتطول مني، بس انا كنت عملت حلقة كاملة عن الفيتامينات دي هسيبها لكم من تحت ممكن ترجعوا لها. ولكن هقول لك على 5 أطعمة مبدئيا هتلاقوا فيها الفيتامينات دي، والأطعمة دي هي الكبدة والبيض والفواكه اللي لونها غامق والطماطم والكرنب، او كما يطلق عليه في بعض الدول العربية بالملفوف. وزي ما قلت لكم ارجعوا للحلقة اللي عن الفيتامينات دي لو عايزين تفهموا اكتر. طيب عشان اقدر اتابع مع حضراتكم في 3 تحاليل مهمة جدا حضرتك هتعملهم سواء قبل التحدي او بعد التحدي. هنعمل تحليل السكر التراكمي بعد 3 شهور، وتحليل هوما اي ار وده هيتعمل قبل التحدي وبعد التحدي. وهنعمل كمان تحليل السكر الصائم والفاطر في المعمل، لان التحاليل المنزلية هي للمتابعة فقط. وحضرتك هتبعت لي كل حاجة على الصفحة او تسيبولي في تعليق من تحت الفيديو، وانا معاكم اهو لاي استفسار او اي سؤال. في النهاية انا معرفش الحلقة خدت كام دقيقة، بس اظن انها مش طويلة قوي. ما تنسوش بقى تبدأوا من النهاردة ان شاء الله، وانا هتابع معاكم اول باول، ولو في اي حاجة انا عنيا ليكم. وما تنسوش بقى اللايك للفيديو عشان نقدر نوصل الفيديو لاكبر عدد من الناس ويشتركوا معانا في التحدي. دمتم بصحة وخير، كان معكم دكتور ضياء الدين، واشوفكم الحلقة الجاية، والسلام عليكم.